Salam alaikum. Donc, دايما مع l'univers plus, troisième année collège, la leçon 8. La leçon 8, les triangles. Donc, هذه هي la dernière leçon du semestre 1, les triangles isométriques et les triangles semblables. المثلثات المتقايسة والمتشابهة. إذا في الآخر ديال لا leçon خصنا نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم وكل واحد كيفاش كل جوج كيفاش كنعرفوهم، حيت ملي كنقولوا دو تريونغل ايزوميتريك يعني جوج ديال المثلثات. دائما كنبدا بلي بخيروكي لان في انفير بليس كاين لي بخيروكي مزيانين كنحتاجوهم في الانوسون، ولي زونغل ديال بروميير ان كوليج كنحتاجوهم بزاف هنا. ولا بروميير كيستيون كيقول لك لي زونغل كولوري اون روج سون لي زونغل اللي قرينا. اذا قرينا بروميير اني اذا كانوا عندنا دو دروات parallèles, deux droites يكونوا غنديرو من غير تقريبيا deux droites parallèles et une seconde. واحد لا droite كيقطع هاد لي دو droites. دونك هاد لي droites parallèles كيحدوا لنا دو زونغل. هاد لي زونغل هادو إذا وحدة كتشوف هنا وحدة كتشوف الفوق سون دو زونغل alterne interne، إذا متبادلتان داخليا. دونك alterne elles sont isométriques. شكون اللي كيخليهم يكونوا ايزوميتريك؟ حيت لي droites sont parallèles. دونك قالوا لنا هاد لي زونغل شنو كنسميوهم؟ واش اوبوزي بار لو سومي؟ لا، حيت لوبوزي بار لو سومي هادي وهادي ولا هادي مع هادي ولا هادي مع هادي كيكونوا متقابلين غير بالراس. سوبليمونتير هادي مع هادي. علاش؟ حيت سوبليمونتير هو لا سون ديالو كيعطينا 180 وإلا خدينا هادي كامله فيها 180، يعني هاد لي دو زونغل سون سوبليمونتير. ولكن هادو لي روج ils sont alterne interne. Donc la troisième réponse. La question 2. Donc sur la figure suivante, les points A, P, M et les points A, C, N sont alignés dans de plus MN parallèle à BC, la longueur de BMI. إذا هنا عطينا un triangle، ندير الجوانب تقريبيا un triangle. هنا نخدمو لو تيوريم دو تاليس A C N A B M. دونك عطاونا لي بوان alignés قالوا لنا بلي بي سي parallèle à MN. Donc d'après le théorème de Thalès, AC, le sommet principal, voit AC sur AM égale à AB sur AM égale à BC sur MN. Donc on a les longueurs 3, 2, 3, donc 3, 2, 3. Et donc je vais la longueur de BM. إذا هنا كاين اللي كيعرف غير يجبد واحد من هادو بي ام ما كايناش مع هادو، ولكن ما كيعنيش اننا ما غنستعملوش الشريط. ها بي ام هي، ولكن الا عرفنا ام غنحيدو منها ا بي غتبقى لنا بي ام. اذا ما يكفي اننا نمشيو نحسبو لا ديستونس ا ام. اذا هنا ا بي هي 3 AM نخليوها BC 2 MN 3. Donc AB égale 3 fois 3 9 sur 2 égale à 4,5. Alors la distance BM égale à AM 4,5 moins AB égale à 1,5. إذا تعاملوا مع لي كيسيون ماشي بديك البساطة أن ما كايناش هنا ولا كاين اللي مثلا كيجي هنا بلاصة ام كيدير بي ام بالزمن دا يحطها. لا، لا بروبريتي بوحدها ما كتبدلش. ملي كنقول لا بروبريتي دو تاليس لا غير دو تاليس راه كتحطها كيما كتحط أصلا. عاد تشوف شنو خاصك وشوف كيفاش تخدم. شوف غير هذا كتزيدي هذا كيعطيك هذا حيت لا ديستونس ا بي. إلا زدنا لها بي ام غتعطينا ا ام. دونك إلا عطاني جوج غنجبد وحدة. عطاني مثلا بي ام مع ا ام غنجبد ا بي. إلا اللي عطاني كنقلب على الأخرى.
هادشي كله غنحتاجوه في لي تريونغل ايزوميتريك وفي لي تريونغل سومبل. Donc la réponse 1,5. La dernière question. A, B, C, D sont des points du centre du cercle C, du centre O. Les mesures BOC et DAB sont respectivement. Donc la dernière leçon les angles au centre et les angles inscrits. الزاوية المركزية والزاوية المحيطية كل ما يتعلق بلي زونغل غنبغيو حتى داك الدرس اللي قبل راه كان غير على لي زونغل. دونك غنرسم داك لو سيركل اللي عطيناهم تما. إذا عطاونا ان سيركل عطاونا دو زونغل هادي انغل انسكري وعطاونا انغل au centre. إذا هو لو centre pardon O B C A. هذه فيها 37 دوغري. وطلع واحد لونغ اخرى انسكريت هي هذه هذا لونغ هذه. قالوا لنا باللي لي زونغل بي او سي اللي بالغوج الى لونغ دي. دونك شكون اللي مسمين هاد دي؟ هي هادي دي ا بي sont respectivement donc 37 et 34. 37 18,5. On ne peut pas savoir. إذا قالوا لنا واش 37 مع 64 يعني الدوبل ديال 37. شكون اللي كيساوي 37 الدوبل ديالها؟ هادي حيت هادي لو سونتر دو سيركل وسونتر لونغل وسونتر وهادي اونغل انسكري. اذا قلنا بلي المركزيه كتساوي الدوبل ديال المحيطيه الا كانوا انترسيبت لو ميم ارك يحصل لي نفس القوس اللي هو بي سي. ولكن هادي طالبين لينا هو بي ار دي. هادي كتحصل القوس بي دي. اذا ما عندنا حتى شي معلومات اخرين باش نقدر نعرفوا لا ميزور ديالها. لا ميزور ديال هذه هي 64. دونك لا ميزور ديال هاد لونغل هادي ما عرفناهاش حيت حتى باش تكون مع هذه ايزوميتريك دو زونغل انسكري سون ايزوميتريك سي انترسيبت لو ميم ارك خصهم يحصلوا عاوتاني نفس القوس. هادو كيحصلوا قوسين مختلفين. اذا on ne peut pas savoir. La réponse 3. دابا غنمشي لاباج 132 لي تريونغل ايزوميتريك. اللي كنقولوا اي تريونغل ايزوميتريك مثلثان متقايسان يعني ان لهما نفس الاضلاع. دونك لي كوتي 2 à 2 ont la même longueur. 2 à 2 يعني كل واحد مع لي مع. اذا مثلا هنايا دو تريونغل ايزوميتريك. اذا في لا ديفينيسيون عندنا دو فيغور. هنا غنجبدو لي تريونغل اللي هما ايزوميتريك. غنبدا بالباراليلوغرام. الباراليلوغرام كنعرفو بلي لو سونتر ديالو لو بوين دانترسيكسيون دي ميليو. يعني هاد لو كوتي او لا ديستونس او تي هي لا ديستونس او بي و لا ديستونس او ا هي لا ديستونس او سي. ما كنديرش كاملين جوج شطط حيت اذا درت جوج يعني كلشي بحال بحال. وهنا لا غير هذا عندهم هذا الميليو وهذا هما الميليو. ما كيعنيش ان هادو كلهم بحال بحال. دونك دائما نذكروا باش نذكروا بالخاصيات. وعندنا حوايج اخرين هما ان في الباراليلوغرام لي كوتي اوبوزي 2 à 2 اون لا ميم لونغور. 2 à 2 يعني هذا مع هذا وهذا مع هذا عندهم لا ميم لونغور. اذا هذا مع هذه متساوي وهذه مع هذه متساوي. دونك شنو هما لي تريونغل اللي هما هنايا ايزوميتريك؟ اذا كاين هاد لو تريونغل مع هذا او بي سي مع او ا دي. علاش؟ حيت او بي كتساوي او دي، او ا كتساوي او سي، او بي سي كتساوي ا دي. دونك ils sont ايزوميتريك. كاين هاد لو تريونغل مع هذا حيت او ا او بي كتساوي او دي، او ا كتساوي او سي، او ا بي كتساوي دي سي. إذا إلا كانوا لي كونتي كاملين عندهم لا ميم لونغور 2 à 2 حيت إلا قلنا عندهم لا ميم لونغور
بحال قلنا تريونغل ايكويلاتورال كاع لي كونتي ديالو بحال بحال، ولكن هنا غير هذا خصو يكون كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا باش يكونوا ايزوميتريك. حتى في هاد لو تريونغل ايزوسيل، هاد لو تريونغل ايزوسيل وهاد ا اش اللي اش سي كتساوي بي اش، دونك لي دو تريونغل اللي نقدروا نخرجوا من هاد لو تريونغل اللي كاين هذا مع هذا سون ايزوميتريك. علاش؟ حيت ا سي كتساوي ا بي، اش سي كتساوي بي اش، و اش سي ان كوتي كومون، يعني كاين مع هاد المثلث وكاين مع هاد المثلث. دونك ils sont les triangles AHC et AHB sont isométriques. إذا هادشي كله مكتوب عندكم تما في المانيير. واحد لا بروبريتي، lorsque deux triangles sont isométriques, leurs angles sont égaux de 1. هذه حاجة أخرى زايدة، ملي كيكونوا لي تريونغل ايزوميتريك حتى الزوايا ديالهم بيناتهم كيكونوا متساويين. باغ اكزومبل هنا عندنا هاد لونغل هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي، وهاد لونغل هادي كتساوي هادي، حيت لي تريونغل سون ايزوميتريك. هادي حاجة أخرى مزيانة في لي تريونغل. لي رومارك، deux triangles sont isométriques deux triangles isométriques sont superposables، يعني قابلان للتطابق. مثلا هذا مع هذا إلا قطعتي وقعنا وطويتيهم غيكونوا منطابقين. غادي تنطبق مع اش و غادي تنطبق مع بي، ولكن ما كيعنيش انهم مثلا يكونوا سوبربوزابل. كاين دابا اللي غتقول لي هذا التريونغل هذا مع هذا سون ايزوميتريك، غيقول لك ماشي سوبربوزابل حيت الا طويناهم ما غيكونوش مطابقين. راه غير ما مقادينش، اما هما راه ايزوميتريك. الا كان هذا مع هذا وهذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، دونك لي تريونغل سون ايزوميتريك. اذا هادو كيكونوا قابلان للتطابق. دابا كيفاش كنعرفوا اشنا هما لي بروبريتي؟ دابا راه ماشي غير تريونغل ما عنديش 3 كوتي عندهم لا لونغور دونك راه ماشي ايزوميتريك. كنقلبوا دابا لي بروبريتي ديال الدرس كيعاونونا. لا بروميير بروبريتي هي هذه، الا كانوا عندهم لا ميم لونغور. دونك ملي كيكون عندي 3 تريونغل دونك غندير لي 3 كا، دونك عندي 2 تريونغل sont isométriques إذا كان عندي مثلا A B نسمي هذا A B C E F G. دونك لا بروميير بروبريتي هي إلا كانوا لي لونغور كاملين بحال بحال، يعني إلا كانت لا ديستونس A B égale à la distance de F، ولا تما مسمينهم هما باش ما نروملكمش. إذا غنحيد لو F و G وغندير A prime B prime C prime. AB égale à A prime B prime، AC égale à A prime C prime، BC égale à B prime C prime. Donc on dit que les deux triangles ABC et A'B'C' sont isométriques. هذه واضحة دابا كلنا عرفنا. كاينين دي زوتر بروبريتي، هو إلا ما كانوش عندي هذا الشيء كامل. عطوني مثلا غير A B إيكال A prime B prime، وعطوني AC إيكال A prime C prime. ياك يعني جبتو معايا لا باج 133. هادي دو تريونغل واش غيكونوا ايزومتريك؟ لا، حيت حنا عرفنا 3 كونتي دو ميم لونغور، ما عطاوناش بي سي كتساوي بي بريم سي بريم، دونك ما نقدروش نقولوا بلي تريونغل ايزومتريك. واش الا زادنا شي حاجه اخرى من غير لي كونتي واش غيكونوا ايزومتريك؟ لا ريبونس اي وي. هو تكون لونغل فورمي
يعني شحال من اونغل عندي 3 اونغل، ولكن لونغل فورمي بار سي دو كوتي شكون هي الزاويه اللي كتربط ا سي مع ا بي. لي كوتي ديالها هما ا سي و ا بي. اذا ها ا سي ها ا بي، دونك هي لونغل بي ا سي. الا كانت لونغل بي ا سي ايكال لونغل بي بريم ا بريم سي بريم، alors les deux triangles sont isométriques. إذا هذه la deuxième propriété. هو إلا كان دو كوتي، إذا كيكونوا 3 كوتي ما كنشوفوش لي زونغل، أو اللي كيكون عندي دو كوتي واحد لونغل ماشي نامبورط كيل اونغل. راه يقدر يعطيك دي دوني يخدم يعطيك مثلا هاد لونغل هادي، خصك بعدا تجبد هادي شحال كتساوي وتشوف هادي شحال كتساوي. عاد إلا كانوا متساويين كنقول بلي لي دو تريونغل سون ايزوميتريك. إذا ردوا البال لونغل فورمي مكتوبة تما، مكتوبة لونغل فورمي respectivement par ses côtés ont la même mesure. إذا هذه la deuxième propriété. ولكن مثلا إلا عطاوني غير ما قالوش لي بلي ا سي كيساوي ا بريم سي بريم، قالوا لي غير بلي ا بي إيكال ا بريم بي بريم. إذا هنا خصني نزيد لي زونغل، دابا كلشي بلي كوتي و لي زونغل. اشنو هما لي زونغل اللي خصني نزيد يكونوا متساويين، يكونوا متقايسين، يعني تكون عندهم لا ميم ميزور. غنزيد لونغل اللي لو سومي ديالها ا ولونغل اللي سومي ديالها بي. اذا كاينه هادي يعني خص تكون عندنا بي ا سي ايكال بي بريم ا بريم سي بريم. هاد لونغل هادي وشكون هي لو سومي ديالها بي هي هادي، وتكون لونغل ا بي سي كتساوي لونغل ا بريم بي بريم سي بريم. إلا كان عندي هاد لي 3 كونديسيون دونك لي دو تريونغل سون انكور ايزوميتريك. إذا 3 كوتي، 2 كوتي et un angle, un seul côté et 2 angles. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو، ونتلاقاو في لا دوزيام بارتي ان شاء الله.